السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي جبنا لكم السيارات اللي وضعتوها في التعليق. خوتي اللي خصته أي سيارة يكتب لنا في التعليق نجيبوها له بحول الله. خوتي لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس ليصلكم كل شيء جديد بحول الله. نبدأ مع السيارة الأولى على بركة الله. بيكانتو 2006 طاقة بنزين، محرك 1.1 65 chevaux، ماشية 354 في carte grise صافية. خوتي السيارة فيها l'aile avant côté droite ونصف زوج بيبان côté chauffeur على نظافة. خوتي السيارة عطاولو 83 مليون، موجودة في البليدة موزايا. خوتي ما تنساوش دعمونا ب les j'aime، ربي يحفظكم إن شاء الله. قراو البطاقة التقنية ملي خاوتي قبل ما تعيطوا لمولاه. بيكانتو 2012 طاقة بنزين، محرك 1.2 87 chevaux، ماشية 270 ألف carte grise صافية. خوتي هالسيارة عطاولو 128 مليون، موجودة في الجزائر رويبة. قراو البطاقة التقنية ملي خاوتي قبل ما تعيطوا لمولاه. اتوس GL l'année 2012 طاقة بنزين، محرك 1.1 63 chevaux، ماشية 218800 carte grise صافية، صبيغة double zéro. خوتي هالسيارة عطاولو 115 مليون ونص، موجودة في تلمسان. قراو البطاقة التقنية من خاوتي قبل ما تعيطوا لمولاه. اتوس 2011 الطاقة بنزين، محرك 1.1 63 chevaux، ماشية 232 ألف carte grise صافية. خوتي السيارة ما فيهاش صبيغة، فيها frein في l'aile وال boîte caisse. عطاولو 111 مليون، موجودة في الجزائر برخادم. قراو البطاقة التقنية ملي خاوتي قبل ما تعيطوا لمولاه. كادي 2011 طاقة مازوطة، المحرك 102 chevaux، ماشية 293500 carte grise صافية. سعر مولاها راه يقول 206 مليون. prix fixe. خوتي السيارة موجودة في وهران. قراو البطاقة التقنية ملي خاوتي قبل ما تعيطوا لمولاه. كادي 2011 المحرك 1.9 105 chevaux، ماشية 276 ألف carte grise صافية. خوتي السيارة عطاولو 205 مليون، موجودة في المدية. قراو البطاقة التقنية مليح خاوتي قبل ما تعيطوا لمولاها. كادي 2011 الطاقة مازوط، المحرك 1.9، ماشية 300 ألف، carte grise صافية، السعر مولاها راه يقول 170 مليون prix fixe. خاوتي السيارة موجودة في البويرة. راهو البطاقة التقنية ملي خاوتي قبل ما تعيطوا لمولاها. 207 2010 الطاقة بنزين، محرك 1.4، 75 chevaux، ماشية 337 ألف، carte grise صافية. خاوتي السيارة فيها porte et l'aile arrière، الموتور 10 على 10، عطاولو 90 مليون. خاوتي السيارة موجودة في سيدي بلعباس. قراو البطاقة التقنية ملي خاوتي قبل ما تعيطوا لمولاها. 207 2011 الطاقة بنزين، محرك 1.4، 95 chevaux، carte grise صافية. خاوتي السيارة عطاولو 111 مليون، موجودة في سوق هراس. قراو البطاقة التقنية ملي خاوتي قبل ما تعيطوا لمولاها. سويفت 2014 طاقة غاز، المحرك 1.2، 85 chevaux، ماشية 182 ألف، carte grise صافية. خوتي السيارة فيها raccord 10 سنتيم في l'aile arrière، عطاولو 158 مليون، موجودة في الجزائر باب زوار. قراو البطاقة التقنية ملي خاوتي قبل ما تعيطوا لمولاها.